صوني يا زلمة، الاكل ببرد، ها بس برد الملة. تاكلوا يا رجل. لك ما في خبز، شلون رح تاكل؟ في على الطاولة، خلاص أنا بابا. خلاص خليك انت هون، أنا رايحة أجيبه وأجي. خلاص لا تتأخري. يا زلمة شو بك؟ كنا عم نصلي. شو الأكل؟ وين الأكل؟ ليش عم تصحنا إذا مالك مجهز شيء؟ لك اقسم بالله حطيت ضويتي هون، لك حطيت صينية اللحمة والبطاطا هون. وين يا ريتك مشيت، اختفوا، ما بعرف. شلون يعني اختفوا؟ بتكذب علي يعني؟ والله ما بعرف. تعال شوف بلكي احمد، بيكون احمد شاله عم يلعب معنا. احمد؟ روح اساله لشوف. ما بعرف، بيكون عم يلعب معنا. وينه؟ ما بعرف انا، يعني شو فيها؟ شو؟ لك ليك حطيت خبز هربت. تعال هون. وين راح طيب؟ مين هي؟ محمود قوم قوم خلينا نروح.